المجيد الكبير المتين البلي الحميد المحصي المبدي المعيد الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المتكيم الرؤوف الرؤوف المالك ملكي ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافي النور الهادي البديع الباقي الوارث والشيد السهول التي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على العلي المخلوق خالق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم على معروف مالك ولداد كلماتك كلما ذكرك ذا